يلا بلاتي. الاسم عابدين فاطمه، انا الام ديال المرحوم محمد امين الشيكي الله يرحمه، اللي لقيناه مقتول ومليوح في الجولف بن سليمان 2016 شهر 8 28. انا اللي تنطلب دابا، جيت عند السيد وكيل العام، كان عندي موعد معاه اليوم، الساعة ما لقيتوش، لقيناه خارج ما كاينش. انا اللي تنطلب من الناس المسؤولين ومن السيد وكيل العام، انا ما باغا نظلم حتى شي واحد، انا باغا اعاده البحث واعاده تشريح الجثه. شوفوا الناس المسؤولين، شوف سيدنا، شوف سيدنا، شوف الكبده ديالي، قاتلين ليا ولدي وتيقولوا لي ما عندوش اثارات العنف. شوف سيدنا، راه القوي كياكل الضعيف. شوف سيدنا ولدي كيفاش لقيناه مليوح. شوف الناس المسؤولين، السيد وكيل العام، انا مزوقه لك في الوليدات ديالك، عطيني حق ولدي. انا ما باغا نظلم حتى شي واحد، انا باغا اعاده البحث واعاده تشريح الجثه. هالاشهاد، هالاشهاد ها هو هذا، عيطوا عليه باش يستمعوا ليه الدرك الملكي ديال 2 مارس، ها هو مشى يومين وما استمعوش ليه. مصيفطوا قضية تحقيق باش يستمعوا ليه، ما استمعوش ليه. ها هو كاتبها ومكيليزيها وشاهد، شاهد بان الدراري هما اللي قاتلين ليا ولدي، هما اللي عنفوا ليا ولدي. شوف سيدنا، شوفوا المسؤولين، السيد وكيل العام الله يرحم لك الوالدين، جريمة قتل، دوزوا 4 شهور هنا، خرجوا سرح مؤقت، ها هما حالهم محكمة ابتدائية ديال بن سليمان، خدوا شهر sursis و10,000 كفاله. ملي كنديروا الشكايات للرباط كيجيو هنا كيحيلوا لينا الشرطة القضائية ديال بن سليمان، محكمة بن سليمان والشرطة ديال بن سليمان. قالوا لي الوليدة ما تهمي حتى واحد، هذوك الدراري هما اللي قاتلين لك، هما السبب الوفاة ديال ولدك. يعني هاد الناس عندهم ايادي خفيه في هاد الملف. انا ما غاديش نسكت، كنتسنى واش غادي يديروا. حالوني تاني المحكمة الابتدائية ديال بن سليمان، ها هو الحكم تحكم، قال لك 140 الف ريال، قال لك ما فيش اثارات العنف، ما تضاربوش. وها المحضر ديال الدراري ديال الامن، واش هذا ما فيش اثارات العنف؟ شوف سيدنا، شوف سيدنا، عتقنا، راه القوي كياكل الضعيف، راه هاد الناس عندهم نفوذ، راه هاد الناس عندهم نفوذ، قتلوا لي ولدي.